والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله حبيبي حبيبي بارك الله في صوتك. آمين آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الحمد لله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله أحسنت حبيبي वापस आ गए आप. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن الله إليك. آمين آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسن الله إليك يا حبيبي. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والليل से वो होगा इंशाल्लाह वो उतार चढ़ाऊंगा.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله ما شاء الله. حبيبي حبيبي ما شاء الله. ये करें ना वल्लैल उतार चढ़ाओ थोड़ा सा हो जाएगा इंशाल्लाह. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. الحمد لله يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما سبحان الله. ये हो नहीं पा रहा. والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. الحمد لله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.